السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وآخر توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف مع بداية شهر رمضان 2025: سقوط زعماء واغتيالات وزلازل وحرائق مخيفة. توقعات خاصة قبل الشهر الفضيل، وهي آخر الشهر. يوم الخميس تخرج ليلى عبد اللطيف على قناتها على يوتيوب، حيث قال مقدم البرنامج في البداية: أحب أن أذكر أن ليلى عبد اللطيف لا تقول أبراج ولا تاروت ولا بالفنجان ولا أحلام، وليس لها صفحة على فيسبوك. أول توقع من ليلى عبد اللطيف حيث قالت: أرى سقوط وانهيار مفاجئ لبعض الزعامات حول العالم تحت الضغط الشعبي والإعلامي، مما قد يشكل أكبر المفاجآت القادمة على هذه الزعامات. قالت أيضا ليلى عبد اللطيف أن عام 2025 سنكون أمام حدث مؤسف يطال أحد أبناء الرؤساء أو الزعماء في العالم، وسيؤدي هذا الحدث إلى حصول بلبلة وضجة إعلامية بارزة وضجة شعبية عارمة تكون وراء هذا الحدث. قالت ليلى عبد اللطيف: سيشهد العالم وقوع كارثة خلال الأشهر المقبلة من هذه السنة 2025، وعلى أكثر من دولة حول العالم، وخاصة اليابان وإيطاليا وألمانيا والمكسيك. وقالت أيضا: للأسف شهر 4 أو 5 سيكون هناك علامة مؤسفة لحزن وحداد على أحد الشخصيات المشهورة في العالم. ليلى عبد اللطيف قالت أيضا في توقعاتها قبل شهر رمضان: سيشهد العالم من جديد عملية اغتيال تطال أحد أهم الإعلاميين البارزين، والناس في حالة من الذهول والصدمة. سنرى في المرحلة القادمة مشاهد ومفاجآت غير متوقعة وفي عدد من الدول العربية، وقد تؤدي هذه المفاجآت إلى حصول انهيارات غير محسوبة على أراضي هذه الدول. هجمات إرهابية جديدة ومؤسفة سنراها تضرب عددا من الدول في العالم خلال هذه السنة، وقد تكون هجمات دموية ومخيفة في أحد الدول. ليلى عبد اللطيف أيضا تقول: للأسف سنكون أمام مشاهد مؤلمة بسبب زلزال قوي يضرب المنطقة ويؤدي إلى حصول دمار كبير وسقوط ضحايا وأبرياء في منطقة الشرق الأوسط. للأسف هذا الزلزال لا أحد يعلم أي يوم وأرى أن ولا أي ساعة إلا رب العالمين. الزلزال سيكون بلبنان وسوريا وتركيا. تركيا في ذعر وخوف، يعني بين ذعر وخوف، لكن يرجع أنني لا أعرف متى يصير هذا الزلزال. سنرى حدوث المزيد من الاستقالات والانقسامات داخل إحدى الكيانات الأمريكية الفاعلة. تقول ليلى عبد اللطيف أيضا في توقعاتها مع بداية شهر رمضان أن الحزن سيعم أرجاء المغرب مع حالات الحداد العام، وذلك بسبب حدث ما قد يشهد العالم كارثة طبيعية تضرب اليمن، للأسف تؤدي إلى خسائر فادحة في الأرواح والممتلكات. أرى الإنذار ومعها عدد كبير من وسائل الإعلام تتوجه إلى بعض ناطحات السحاب والأبراج بسبب حدث مؤسف وكبير في أحد الدول حول العالم. سنرى اشتعال المزيد من الحرائق التي تهدد الأرض في بعض الدول، والكارثة آتية لا محالة، وأتمنى من الله أن يحمي البشر من شر الطبيعة وأفعال البشر. تقول ليلى عبد اللطيف أيضا في توقعاتها: سنشهد حروبا تغطي أراضي أفريقيا والصومال والسودان، وقد تتحول إلى حروب شوارع مخيفة وواسعة تهدد آلاف البشر، خصوصا في أفريقيا والصومال. موجة من الزلازل القوية قد تهدد إيران وتركيا خلال الأشهر المقبلة، وقد تهدد هذه الزلازل بعض الدول أفريقيا. نرى حالات سحب من الصرافة وسحب الأموال المنتشرة في الشوارع ستكون حديث الناس ووسائل الإعلام بسبب وقوع أحداث مؤسفة قد تطال جزء مهم من ماكينات الصرافة في العالم بأوروبا وأمريكا وبعض الدول العربية.
قالت أيضا ليلى عبد اللطيف في تصريح هام وتوقع خطير: تسريب فيديو يتعلق بأحد الرؤساء أو القادة البارزين. هذا الفيديو سيشعل موجة من الغضب ويثير الفضائح، وسيظهر هذا الفيديو على وسائل السوشيال ميديا والإعلام ويصير ضجة إعلامية لافتة. يعني هذا الفيديو هو شيء من فضيحة جنسية. سيشهد العالم ظهور كائن غريب جدا سيراه الناس وتلتقطه كاميرات الهواتف، وهو يظهر على أحد السواحل أو الشواطئ حول العالم أو بالدول العربية. سيفاجأ العالم من خلال نشرات الأخبار باختفاء أحد الطائرات من الجو، مما يذكرنا بلغز اختفاء الطائرة الماليزية والتي اختفت منذ سنوات بدون إنذار أو خبر أو حقيقة. وقلت ذلك من قبل، وأردت أن أذكر بها الناس مرة أخرى لأنها اقتربت لا محالة. صرحت ليلى عبد اللطيف قائلا في تنبؤاتها: سيشهد العالم وقوع المزيد من حوادث وكوارث الطيران، وخاصة الطيران المدني. أرى أن عام 2025 و26 هو عام تجدد الحرائق وكوارث الطيران. سوف تتعرض بعض الأقمار الصناعية إلى عدة أعطال مفاجئة تؤدي إلى انقطاع شبكة الإنترنت. وبقول هذا الكلام للمرة الثانية والثالثة والرابعة عن عدد كبير من الدول العالم. هذه الأعطال في الإنترنت والأقمار الصناعية ستؤدي إلى قطع إرسال بعض المحطات الفضائية البارزة. راح يكون في خسائر مادية وخسائر كثيرة وفادحة في الشركات الكبيرة والتي تعتمد اليوم على الأقمار الصناعية. تتوجه الأنظار ومعها وسائل الإعلام إلى حاكم أحد الدول العربية جراء خطر شديد أراه يحوم حول حياة هذا الحاكم. أرى خطرا كبيرا جدا يهدد إحدى حاملات الطائرات في البحر، وقد يصل إلى حدود غرب هذه السفينة في عرض البحر ويسبب كارثة غير مسبوقة. ثم قالت ليلى عبد اللطيف هذا التوقع المبشر لدولة لبنان، حيث قالت أن لبنان سيمتلك المستقبل وسيتربع على القمة من جديد، حتى أنني أرى أن لبنان قادم على بناء مشروع لتحديث وتطوير ملاعب كرة القدم. خاصة سنشهد بناء ملعب رياضي في لبنان يحمل مواصفات الأولمبياد. هذا الملعب سيفتح أبواب الرياضة العالمية على الأراضي اللبنانية بمساهمة عربية، والشيخ سعد الحريري سيكون له لمسة أو أيد بهذا المشروع الكبير. ثم قالت ليلى عبد اللطيف: للأسف الشديد أرى بوادر من الخوف والقلق تعم الأجواء اللبنانية، خوفا من عودة الحرب والغارات من جديد على لبنان، والمقاومة سترد على أي اعتداء كبير خلال المرحلة المقبلة. الحزن سيغطي الأجواء الفنية في لبنان خلال العام 2025 بسبب رحيل شخصية فنية بارزة، وسنرى الحشود تملأ الشوارع للمشاركة في تشييع هذه الشخصية الفنية، وشوارع بيروت تغطيها مظاهر الحزن والصلاة والحداد. أرى للمرحلة القادمة سطوع اسم ولي العهد الأمير محمد بن سلمان في سماء العالم، وهو يتربع على مكانة عالية ويضيء أركان المملكة والعالم. ومن يراقب اليوم سمو الأمير حبا وفخرا برجل السلام سيعيش فخورا عندما سنرى سمو الأمير ينال جائزة نوبل للسلام، وهي آتية لا محالة. ثم عادت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها أيضا إلى تونس، حيث قالت: احتجاجات ومظاهرات وفوضى عارمة في شوارع تونس بسبب أحد القرارات من الرئيس التونسي، والتي تتعلق بأحد الشخصيات السياسية التونسية البارزة، مما سيجعل أجواء البلبلة والغضب تغطي الساحة الإعلامية في تونس، والأنظار والإعلام على حركة النهضة التونسية لحدث ما، والشعب التونسي سنراه في أعلى حالات الغضب بسبب هذا الحدث المفاجئ في تونس. تونس ستكون بظهور السيد راشد الغنوشي إلى الإعلام من جديد، ويسبب حدث بارز وهام. تونس ستكون أمام تطورات وتغييرات مهمة، ومن هنا أرى المملكة العربية السعودية ودولة الإمارات ومصر سوف تستعيد نفوذها في تونس، وستدعم السيادة التونسية
والشعب التونسي بكل القرارات السياسية والاقتصادية. ثم قالت ليلى عبد اللطيف: أرى الإعلام والإنذار يتجهان إلى الرئيس التونسي والرئيس الجزائري بسبب حصول أحداث مهمة ولافتة على الساحتين التونسية والجزائرية، والإعلام يتصدر الحدث، وتونس راح ترجع خضراء وتصير فيها ازدهار ويرجع فيها تونس الخضراء. أرى بوادر أزمة وخلاف سياسي بين الأردن والعراق، مما قد يسبب بلبلة إعلامية ودبلوماسية بين البلدين، وهنا سنرى النفوذ العراقي يظهر بقوة ويقف في مواجهة هذه الأحداث بين العراق والأردن، كما سنرى تحركات أمنية على الحدود الأردنية العراقية ويظهر بقوة ويقف في مواجهة هذه الأحداث بين العراق والأردن، كما سنرى تحركات أمنية على الحدود الأردنية العراقية، وسنرى مظاهرات شعبية تعم شوارع بغداد والأردن بسبب هذا الخلاف الذي سيسيطر على أجواء الأردن والعراق خلال المرحلة المقبلة. والانتصار الآتي من أوكرانيا سيكون من نصيب الرئيس بوتين، مما سيؤدي إلى تغيير المشهد الأوكراني ونهاية هذه الحرب وظهور وجه أوكراني جديد على الساحة الإعلامية. سنسمع عن حدوث بلبلة واسعة وانقسامات تؤدي إلى جدل كبير داخل الحزب الديمقراطي في أمريكا، ولا أستبعد حصول انقسام داخلي بين أعضاء الحزب الديمقراطي قد يشبه حالة الانقلاب. كل الأنظار ومعها وسائل الإعلام سوف تتجه إلى المرشحة الرئاسية السابقة السيدة كاميلا هاريس لحدث ما، والإعلام يتصدر الحدث. يعني أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أراه يتابع بعض الأحداث الكارثية في أمريكا قد تصل لحدود إعلان حالة الطوارئ وفي أكثر من مدينة أو ولاية أمريكية. ثم قالت ليلى عبد اللطيف: رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.